انت منين؟ مصر صف اول؟ ده اكيد معزوم، ده اكيد معزوم. ولكن فكره ان جالك واحد صنف الناس وخلى ان احنا بيحاول يرخصنا الى اقصى يعني اسفل سافلين، وانا ما اعرفش ايه وجهه نظره في حاجه زي كده او ليه ده بيحصل اصلا، ده ما يخليناش فعلا مرتبه تانية، لا احنا طول عمرنا مرتبه اولى. طبعا كلنا شفنا المشهد او اللي حصل في مسرحيه الاستاذ احمد حلمي، واللي هو كان بيعمل مسرحيه في السعوديه، وبعد ما خلص المشهد زي ما شفنا في الفيديو حب ينزل يسلم على الناس اللي كانوا حاضرين او الجمهور اللي كان حاضر المسرحيه بنقله في وشوش بعض. فهو شاف واحد قاعد فراح ساله هو انت منين؟ قال له انا من مصر. قال له مصر وصف اول فانت اكيد معزوم. انا عايز اقول حاجه هنا، هو الممثل بنسبه كبيره بيكون في جزء من مهاراته او من الحاجات اللي هو بيكون في شخصيته هو الحاجه الارتجاليه، يعني ان يكون حد شخص ارتجالي بطبيعته ان هو ممثل وبطبيعته ان هو حد بيقف على مسرح، فهو بيكون حد بيرتجل ان هو بيبقى وهو واقف او حسب الموقف ممكن يطرأ عليه كده فكره او كلمه معينه فيروح قايلها، ما فيش اي مشكله. ففكره ان انت جيت وانت واقف حضرك الموقف وحضر معاك الكلمتين اللي انت قلتهم دول، ده وارد يا استاذ احمد ان هو يكون خطأ، يعني انت حبيت ترتجل وحبيت تقول افيه قلش منك بالعاميه بتاعتنا كده. مش العيب في كده، العيب انك تكابر في انك لما حصل وقلت الكلام ده ولقيت ان في رد او في ناس استاءت من اللي انت قلته، الواجب عليك ان انت تطلع تعتذر. مش عيب والله، يعني انت انا في الفيديو مش عارف اتعاطف معاك ولا اهاجمك زي اللي بيهاجموا، لان زي ما قلت لك انا عارف ان دي من سماتكم، انت من الناس اصلا الكوميديان اللي صاحب موقف، يعني انت كوميديتك اصلا قايمه على الموقف حتى في افلامك كده. فهو وارد يكون وانت بتتكلم او وانت بتتكلم مع الاستاذ اللي كان قاعد قدامك فهو جه الكلام معاك كده انك تقول له مصر وصف اول، مش عيب ان ده يكون حصل منك بالخطأ، لكن العيب انك تطلع تكابر. يعني فكره ان انت تاخد صوره انا مش شايفكم ولا سامعكم ده عيب، لان مصر يا استاذ احمد انت يبدو ان اختلط عليك الامر، انت عملت في عسل اسود مصري، الشاب اللي هو عشان ياخد حقه ببلده كان لازم يكون معاه الجواز السفر الامريكاني. جايز ان الموضوع اختلط عليك ان انت افتكرت ان الشخصيه اللي بتقدمها في الفيلم هي الشخصيه اللي احنا او هم دول المصريين دلوقتي. والله هي لو فتره او ازمه احنا بنمر بيها، بس ان شاء الله هتعدي، وان شاء الله يعني هيمشي الموقف وهتمشي الظروف اللي احنا بنمر بيها. لكن يبقى مصر في الاول وفي الاخر هي دوله رائده في حاجات كتير، مش هقول لك الفن ولا التمثيل ولا الكلام ده، لان لو هنتكلم على الفن والتمثيل دي مهنتك، انت راجل بتمتهن المهنه دي، انت بتاكل من وراها عيش. فانت هيتقال لك اعمل دور مصري هتعمله، هيتقال لك اعمل دور اله او شيطان او بلا ازرق في اللي هيتعرض عليك في النص هتعمله. في الاول وفي الاخر الجمهور، لو احنا هنتكلم ونقول ان جمهور اي بلد اللي بيعمل الفنان والمبدع والمثقف واللي بيعمل الشخصيات دي وبيخليها بارزة في المجتمع، ده هنقول على وجه العموم. فهو على وجه الخصوص مصر هي من الدول اللي عندها سلاح ذو حدين، هي الدولة اللي ممكن يجي لها ناس ما بيكونوش معروفين في اي حاجة في الدنيا، تمام، ويجوا عندنا هنا يبقوا فنانين ومبدعين وكل حاجة. ده سلاحها الاولاني، ان هي بتعمل ده، بتعمل ليه سعر وبتعمل ليه قيمة. ومش معنى كلامي انا بهاجمك وبقول لك ان انت مالكش قيمة، بس زي ما قلت لك انت راجل، انت ممثل في الاول وفي الاخر، انت ممثل بيتعرض عليك نص، النص دوت انت بتمثله وبيتعرض سواء في مسلسل سواء في فيلم سواء في مسرحية. مين اللي بيقيم ده في الاخر؟ الناس لو ما دخلتلكش الافلام بتاعتك في السينما وما جالكش ارباح نتيجة الناس اللي هتدخل، مفيش منتج هيعرض عليك افلام. فانت في الاول وفي الاخر انت بتقدم النص اللي اتعرض عليك ايا كان هو انت الدور اللي هتطلع بيه. اللي بيقيمك وبيعمل تقييم للفن والحاجه اللي انت بتقدمها هي الناس. فعيب لما انا اخد الناس زي ما قلت لك، لو ده خالك في التعبير مفيش مشكله انك تطلع تعتذر، لكن فكره انك تعمل اللي انت عملته والصوره ومش الصوره وتتجاهل كلام الناس، انت كانك هنا بتقول ايه، انا مش فارق معايا انتوا. وده بقى السلاح الثاني او سلاح ذو حدين اللي قلت عليه، وان احنا شعب بينسى. احنا شعب للاسف، ومش هتكلم هنا في سياسه ولا هتكلم في اي حاجه تانية غير ان احنا مهما بيحصل معانا بنيجي مساله وقت وبيعدي بينا الامر وبننسى كل حاجه.
وده مش عارف ده عيب فينا ولا ده ميزه ان احنا بنتجاوز اللي بيحصل معانا وبنعديه وبنحاول ان احنا نمشي الدنيا وبنتقبل اللي هو كان بيهاجم وبنتقبل اللي هو كان بيسيء. انا مش عارف هل دي ميزه ولا عيب، بس هل الناس دي يعني يكون جزائها ان نتيجه اللي انت كنت بتقدمه وهم اللي عملوا احمد حلمي ان يكون الرد عليهم انا مش شايفكم ولا سامعكم؟ طبعا احنا من فتره قريبه اللي عمل نفس القصه دي محمد رمضان لما اتكلم عن احداث غزه وطلعوا السلاح بتاعكم وانزلوا وحاربوا ومش عارف ايه، واتكلم بحمقى قوي وبحمقه الفنان، وهو نفس الشخص اللي عمل اعلان كوكاكولا. ليه؟ لانه زي ما قلت يا جماعه، هو الراجل ده او غيره من اي حد من الممثلين، هو راجل دي مهنته، دي اللي بياكل منها عيش، فايا كان اللي هيتقال له او النقد اللي هيشوفه هو هيطلع وهيعمل برضه الحاجه اللي هتجيله ايا كان، ولو نوع الدور ايه اللي هيقدمه، الا من رحم رب، الا لو واحد بقى عنده مبادئ واخلاقيات، وبنسبه كبيره اللي هيبقى عنده مبادئ واخلاقيات ده مش هيمثل، مش هيعمل اي ادوار، مش هتجيله. لان انت عشان تقدم مبادئ واخلاقيات، الفن عندنا في مصر هو للاسف مش رساله. الفن عندنا في مصر لو هو مش فن مبتذل فهو فن تسليه. انت بتعمل حاجه بتسليني بيها، مش معنى انك بتسليني انك حد وحش او انك حد رجوز، لا انا بقول لك بتسليني مهنتك، بتقدم لي حاجه بتتباعد قدام منك الساعه او الساعه ونص ان انت بتضحكني، ما دي حاجه يا عم ممكن تكون رساله ان انت راجل بتخليني بتروح عن نفسي في ان انا بقعد بتفرج عليك. لكن في الاول وفي الاخر لا، احنا الفن او التمثيل عندنا في مصر مش قايم على رساله، وكلها عارفه اولها ايه واخرها ايه، وعارف عشان واحده تخش وتمثل المفروض تعمل ايه، وعارف ان لو واحد في المجال لو معاه مراته ولا معاه اي حد المفروض بيتنازل عن ايه عشان الدنيا تمشي والشغل ويشتغل. احنا ما عندناش فن في مصر، احنا يا حاجه فيها تسليه يا اما حاجه مبتذله، على اساسها هيجي لك الناس هتخش لك السينما وهتقطع تذاكر والدنيا بتمشي. فللمره الثانيه مش عيب انك تعتذر، مش عيب انك تقول انا اخطأت وخن التعبير، خاصة وانك لقيت ان في رد وهجوم من الناس. انا ممكن اكون معاك ان ممكن يكون الناس بالغوا في ده، لان انت ممكن يكون زي ما قلت لك انت كنت بتدي افيه فانت ما حسبتوش، يعني انت ما حسبتش الكلمة وانت بتقولها، ولكن هو كان الواجب عليك مش نتيجة الهجوم انك طب اخبطوا راسكم في الحتة انا مش فارق معايا حاجة. لا، انت لو بتقدر الناس اللي بتتفرج عليك وبتحبك يا عم اطلع راضيهم بكلمتين، وصدقني والله وانا اللي بقولها لك اهو، انت لو انت طلعت وقلت انا ما قصدتش ده وكنت انا كنت حاجه بتكلم فيها ويعني قلت كلمتين، يعني هو الموقف خلاني قلت كلمتين ما كنتش مرتبهم. انا عايز اقول لك ان الناس اللي كانت بتهاجمك النهارده بكره هيدافعوا عنك، لان انت ليك رصيد الى حد ما كويس، انت مش من الناس اللي عامل حاجات تؤخذ عليه كتير، يعني انت لا، انت حد يعني بتقدم فن كويس الى حد كبير يعني. فارجو ان ما يكونش فيه مكابره، وارجو ان يعني اسمع الناس وما تلاقي الناس يعني قفشت على كلامك او اعترضت على حاجه انت قلتها وهي حاجه تزعل، مش عيب انك تطلع تعتذر، ومش عيب انك تقول انا اخطأت وخني التعبير. طبعا ناهيك بقى عن حاجه صغيره كده هقولها عشان الفيديو ما يطولش مني اكتر من كده. فكره ان احنا لما تركي آل الشيخ بيجيب الفنانين وبيقعدهم صف تاني ورا ممثل زي جيسون اللي انت كنت بتهزر معاه او بتطلع لسانك وراه في الفيديو او في الصوره، مش معنى ان تركي آل الشيخ ميز او حطينا احنا في المرتبه الثانيه بعد نجوم هوليود او بعد نجوم بره يبقى هو ده المصري ان دايما لازم يكون صف تاني. لا والله، ولولا ان الواحد عيب ان يقول ان كسوه الكعبه كانت من عندنا، لان كسوه الكعبه ده كسوه بيت الله الحرام، دي حاجه مش، لو هنفتخر احنا نفتخر بالجزئيه دي، مش عشان نقول ان كانت بتيجي من عندنا عشان مثلا السعوديه ما كانش عندها ولا السعوديه ما كانش لا تملك شيء، ولكن فكره ان جالك واحد صنف الناس وخلى ان احنا بيحاول يرخصنا الى اقصى يعني اسفل سافلين، وانا ما اعرفش ايه وجهه نظره في حاجه زي كده او ليه ده بيحصل اصلا، ده ما يخليناش فعلا مرتبه ثانيه، لا احنا طول عمرنا مرتبه اولى. ودور كده في تاريخنا كده واقرا هتلاقي لا احنا طول عمرنا في الصداره. بس سبحان الله يعني لعل الغمه ان شاء الله ربنا ييسر الامور ويزيح اللي احنا بنمر بيه ونرجع تاني زي ما كنا، وساعتها لا هنبقى صف اول، ومش صف اول في مسرحيه، احنا هنكون صف اول في حاجات كتير قوي من الدول العربيه بل والدول الاوروبيه كمان.
وشكرا.